التلفزيون الألماني عملوا لقاءات مع بعض المرضى اللي خفوا من الكورونا أو طالعين من العزل، لكن طبعا كان صعب ان احنا نزيعه طبعا لحقوق النشر او كده، وكمان عشان اللغة الألمانية. فكرنا نعمل لكم فكرة ظريفة ونشرح لكم المرضى دول اشتكوا من ايه، او نلخص لكم ايه الافكار والحاجات اللي قالوها المرضى دي وازاي خفوا او طلعوا بالسلامة كده. فالنهاردة عندنا ضيف جاي من ألمانيا، دخل العناية المركزة، كان موجود مريض اكتشف ان عنده كورونا، بعد كده دخل عناية مركزة، تعافى في المستشفى، راح مستشفى تأهيل طبي عشان يخف كل المراحل دي، وهو دلوقتي صحته عاملة ايه. تعالوا كده نشوف مع بعض الراجل اللي كان عنده كوفيد 19 ده خف ازاي، هو رجل ألماني. فتعالوا ان شاء الله الحلقة تعجبكم، الحلقة تبقى شيقة، تعالوا كده نشوف مع بعض. ورجعنا لكم تاني ومعاكم دكتور ماجد المنقبادي، قناة طب وتنمية بشرية، بكالوريوس طب عين شمس سنة 91، وماجستير من ألمانيا سنة 97 وسنة 99 في تأهيل طبي وصحة نفسية. الحقيقة لو انتم أول مرة تحضروا معنا الحلقة النهاردة فيها نوع يعني طرفة كوميدية، ان احنا مستضيفين شخصية احنا مبتكرينها من ألمانيا كمريض كان موجود في ألمانيا. عشان الجماعة اللي بيعرفوش انجليزي او الماني ما يملوش من هذا الفيديو، فاحنا كل كلمة هيقولها المريض الالماني سواء باللغة الانجليزية او باللغة الالمانية هنترجمها لكم، هنحاول نترجمها لكم كلام وكتابة على قد ما اقدر، وان شاء الله الحلقة تعجبكم. وتعالوا كده نرحب بالضيف بتاعنا في القناة، تعالوا كده نشوف الضيف بتاعنا نكلمه ونشوف هو بيكلم انجليزي او الماني ويعرفنا بنفسه. حسابي دلوقتي خليه يعرفكم بنفسه. Welcome Mr. Hans. Can you introduce yourself to the people? Yeah, my name is Hans Suller. Ich bin 43 Jahre alt, Sportler. Ich bin IT Manager in einer Firma und ich war Corona-Patientin auf Intensivstation in Deutschland für circa 2 Wochen. هو قال ان اسمه هانز زولر، رياضي بيشتغل في شركة كمبيوتر، عنده 43 سنة، وكان عنده كورونا في وقعد في العناية المركزة في ألمانيا حوالي أسبوعين، بس ما عرفش بقى هو رد ليه بالألماني. Sprechen Sie kein Englisch? Do you speak English? Nein, ein bisschen Englisch. Aber was ich sagen sollte auf Medizin, das kriege ich nicht auf Englisch. Da bleibe ich auf Deutsch. Und Sie, Herr Doktor, Sie können doch übersetzen für die Zuschauer. هو سألته انت بتتكلم انجليزي؟ قال لا، بكلم انجليزي بسيط، لكن المصطلحات الطبية صعب اقولها بالانجليزي، فهقولها بالالماني، وانا زي ما وعدتكم في اول فيديو هحاول ترجمها للسادة المشاهدين كلهم. هسأله بقى ازاي جات له العدوى. اوكي، في هابن زيزيش ان كورونا انفيتسيرت. يا في هاتن اينم بتريبس فرزاملونج ان دا ميرز جهبت سو اينا ميتينج. Und wir hatten Maske, Abstand war nicht so toll, die Geschichte war ja neu aus China. Und am nächsten Tag hatte ich Fieber, ich glaube 38,5 Grad, und habe ich Paracetamol genommen und dann fing die Symptome an. سألته ازاي جات له العدوى بالكورونا؟ قال ان احنا كان عندنا ميتنج في الشركة بتاعتنا في اواخر شهر مارس، وكنا لابسين الكمامات، وكمان بس المسافة القانونية ما كانتش قوي، لكن الموضوع لسه جديد، لسه جاي من الصين. تاني يوم جات له سخونية، حرارة 38.2، واخد باراسيتامول. هسأله بقى دلوقتي ايه اللي حصل بعد كده، وهل جات له حاجة تانية غير الحمى ولا لا. هاتن زي نو فيبر، هم زي كان اندر سيمتوما وفي اسداس داناخ جلاوفن. سألته ان كان عنده حمى بس ما كانش فيه اعراض تانية، وايه اللي حصل بعد كده. Ja, am nächsten Tag war eigentlich Fieber weg, aber ich hatte Kopfschmerzen, ich hatte Halsschmerzen, ein bisschen Druck an die Lunge und dann kam die schlechte Nachricht. Ein Mitarbeiter in unserer Betrieb Meeting, der hat ein Corona positiv, ist auf Corona positiv getestet. Und dann mussten wir uns melden sofort beim Hausarzt, die Firma hat ein E-Mail geschickt, hatte ich meinen Hausarzt angerufen. Er sagt, komm vorbei, und dort hat er alle Tests, Blut und Lunge und so, alle getestet, und er hat herausgefunden, dass ich Corona-positiv bin und dass es auch Änderungen in meiner Lunge ist,
das ist zum Krankenhaus muss. Ja, ging alles schnell. 48 Stunden. هو جاوب قال في اول يوم كان بس حمى، كمان الحمى راحت بالباراسيتامول، بعدها حصل صداع والم في الزور وضغط في بسيط في الرئه، بس جاله خبر وحش بقى من الشركه ان في زميل ليه وجدوا انه كورونا بوزيتيف. بعدها كان جاء ايميل من الشركه ان كل واحد لازم يروح للدكتور بتاعه، فهو اتصل بالدكتور بتاعه، راح له العياده وقعد له عربيه تاخده الى العياده، عمل له فحوصات في الدم واشعاعات، ولقي انه لازم يروح المستشفى لانه كان عنده مشاكل كتير في الرئه. هو بيقول ان كل ده حصل بسرعه في حوالي 48 ساعه. دلوقتي بقى هساله حصل ايه في المستشفى. Was haben Sie im Krankenhaus gemacht mit Ihnen? Ja, Herr Doktor, im Krankenhaus, ich war überrascht, dass ich erst einmal Probleme habe mit der Lunge. Das war so richtig Druck auf die rechte Seite der Lunge. Und ich hatte auch kein Geruchgefühl mehr. Ich hatte keinen Appetit zum Essen. Und die haben mir kein Antibiotikum gegeben. Sonst, die haben mir eine sogenannte Bauchlagerung, damit ich mehr Sauerstoff bekomme, und haben mir Sauerstoffmaske drauf gemacht. So, auf Intensivstation, überraschenderweise haben mir nicht so viel Medikamente gegeben, also Tabletten so, kein Antibiotikum, nur die haben mir viel Flüssigkeit gegeben und vielleicht was gegen Kopfschmerzen was oder gegen Erbrechen was. Die haben gesagt, die müssen mein Immunsystem aufbauen und psychologisch aufbauen. هو بيقول ان في المستشفى في العنايه المركزه فوجئ انه عنده مشاكل كتيره في الرئه، ونحست الشم ضاعت، ما كانش ليه نفس الاكل، وكان في ضغط جامد في الناحيه اليمين في الرئه، وبرغم كده ما ادوهوش مضادات حيويه. اهم حاجه كانوا يدوا له اكسجين. حطوه في وضع غريب كده انه ينام على بطنه، حطوا له ماسك الاكسجين ووصلوه بالاكسجين على طول. وفي العنايه كمان ادوا له محاليل وحاجات بس عند اللزوم، الم في الصداع ياخد حاجه للصداع، احساس بالقي ياخد حاجه للقي، حمى ياخد حاجه للحمى. وادوا له كمان حاجات قالوا له ان اهم حاجه انهم يزودوا له المناعه ويزودوا له الناحيه النفسيه. وده على فكره انا بقى كطبيب مش كمترجم، ده من اسرار نجاح المانيا ضد الكورونا، انهم اهتموا جدا بادويه زياده المناعه واهتموا جدا بالعلاج النفسي للمريض. دلوقتي هساله هو قعد قد ايه في المستشفى وفي العنايه وايه القصه اللي حصلت بعد كده، ايه التطورات اللي حصلت. في لانج فان سي ام كرانكنهاوس وفي انتنسيف ستاسيون. يا nach ein paar nach circa zwei Wochen, also erst einmal nach einer Woche habe ich das Intensivstation verlassen, bin ich auf eine normale Station, Herr Doktor, und langsam, langsam werde besser und habe ich das Krankenhaus verlassen mit einem negativen Test. هو جاوب انه بعد حوالي اسبوع ساب العنايه المركزه وراح قسم عادي في المستشفى، وبعد اسبوع كمان ساب المستشفى وهو معاه شهاده انه نيجاتيف من الكورونا. هساله دلوقتي ايه اللي حصل بعد كده في البيت. Was gab dann von Problemen zu Hause? Hatten Sie auch zu Hause Probleme? Ja, zu Hause hatte ich auch Probleme. Hatte ich Druck in der Lunge, war da. Man hat das Gefühl, die Lunge ist immer noch nicht besser. Und das Schlimmste war, ich hatte keinen Bedanken. Ich konnte kein Buch lesen oder Zeitung oder so. Keine Konzentration. Dann habe ich bei dieser Reha-Klinik angerufen. Gott sei Dank, seitdem ist besser. جاوب وقال ان الاول اول ما روح كان في قلق وخوف، مش من المرض بس، لكن الناس كمان كانت خايفه منه، لدرجه ان ابنه لو راح السوبر ماركت الناس تجري وراه وتهرب منه. وانا صحيا، هو بيقول يعني انا صحيا ما كنتش تمام، كان حاسس ان كان الرئه لسه فيها حاجه، وكمان التفكير والكونسنتريشن كان ضايع خالص. Und dann fand sie bei der Rehabilitation. Ja, in der Reha. Natürlich vor der Reha hatte ich viel schlechte Luft. Allererste Sache in der Rehabilitation haben die Atemtraining gemacht und Inhalation gemacht. Und diese Lungenfunktion, was das geht, wird immer besser, wird immer besser. Und mein Sauerstoff im Blut, erst einmal haben sie hier getestet, dann haben sie ein kleines Gerätchen getestet. Und Gott sei Dank, sie kann auch meine Lunge anhören. Das, also kann das, wenn sie möchten, kann sie das schon gern machen. Und meine Lunge anhören. Ja, ja, und habe ich dann deutsche T-Shirt an und Deutschland. Gott sei Dank ist alles gut gelaufen. Ich empfehle nur alle Patienten oder alle Leute immer Hände waschen, ein bisschen Abstand halten. Vermeiden Sie Plätze, die mit vielen Leuten sind. Versuchen Sie nicht reinzugehen in einen geschlossenen Platz, wo viele Leute sind. Herr Doktor kann Ihnen das besser dann beibringen.
فين دانك und alles Gute für alle Leute von TIP والتنمية البشرية. شكرا. بيقول بعدها انه راح لمستشفى تأهيل طبي وهناك عملوا له تدريبات تنفس مهمة جدا وعلاج بالاستنشاق، كان بيدوا له اكسجين، كان دايما بيقيسوا نسبة الاكسجين الاول. طبعا الاكسجين هو شاور غلط، هو بيتقاس في الوريد وبيتقاس في الدم ونسبة الاكسجين، وبعد كده كمان بيقيسوها له بالجهاز البسيط ده. وكانت وظائف الرئة بتاعته كل يوم بتتحسن اكتر ونسبة الاكسجين بتتحسن اكتر، وهو مبسوط بقى في الاخر بيقول لابس فانيلة المانيا والحمد لله انه خف، وانه بقى فخور، وانه بينصح السادة المشاهدين بانهم يغسلوا ايديهم على طول ويبعدوا عن الاماكن المزدحمة اللي فيها ناس كتير. عايزين الحلقة دي تكون فادتكم ان احنا شفنا حل عملي، والحلقة دي فعلا احنا جايبينها من ناس فعلا كانت مريضة، يعني هي مش كوميديا بس، عشان بس نخلي بالنا عشان ما تحصلش موجة تانية، ونشوفنا اهم حاجة في العلاج هي الراحة النفسية والناحية المناعة. حتى كلمة طب وتنمية بشرية هو بيقولها بطريقة لذيذة وظريفة، قال طب وتنمية حاجة حلوة كده. وعشان كده عايزكم لو الفيديو عجبكم ياريت تشيروه وتشاركوه، ويعني تشتركونا معاكم لو عندكم اي اسئلة في هذا الموضوع او في غيره من حاجات القناة ياريت تكتبوها لنا. كان معكم ماجد المنقبادي، طب وتنمية بشرية.